أنا سامعكم شباب، لاباس عليكم بخير؟ صحة مزيان؟ كلشي بخير؟ المهم آخر حصة شنو كنا شفنا؟ كنا شفنا آآ ألوغ ألوغ آخر حصة كنا شفنا رجعنا معايا تبعوا معايا، كنا شفنا les cloisons، كنا درنا les calculs ديال les cloisons et les doubles cloisons، d'accord؟ كنا شفنا les cloisons bien sûr des premiers étages، هي الصالون هادي، وشفنا ديال deuxième étage، d'accord؟ ومشينا les doubles cloisons. C'est bon, donc les murs, les cloisons, bien sûr, que nous les murs du rez-de-chaussée, du rez-de-chaussée ou du sous-sol. Donc d'abord, on y fait les cloisons. لقينا هاد la quantité هادي اللي هي 216,58. D'accord. Donc هنايا اش غادي نديرو؟ on va commencer par شنو؟ غادي نزيدو نكملو فاش وصلنا هنا، وصلنا 9، دابا نديرو 10. نجونا غادي نديرو 10. Attends, alors, copier, alors, coller, non, coller, alors, non, غادي نديرو 10. شنو غنديرو؟ les cloisons، ماشي les cloisons، دابا نخدمو l'enduit en mortier، نديرو enduit، d'accord؟ alors, enduit en mortier، نديرو intérieur، ok؟ INT c'est intérieur، واخا نكتبوها intérieur، donc l'enduit، alors, l'enduit en mortier intérieur. شكون معايا؟ حمزة، مرحبا حمزة، مرحبا. السلام. سلام، صافا كي داير حمزة؟ بخير؟ الحمد لله. كيف؟ مرحبا خويا، مرحبا. انت حل البيسي ديالك معايا، دونك غادي نكتبو هذا. خدمتي معايا اخر حصة ياك؟ نو مخدمتيش واقيلا، داك واخا. غير حل البيسي ديالك ودير معايا هاد، دير 10 لوندوي اون مورتي. تنصيفط لك هاد الفيشي هذا، هادشي اللي خدمت. المهم خذ معايا هذا باش نديرو في النواخ. هذا باش يبان الشغل باين، نديرو ليكريتور. فوالا دونك شنو عندنا؟ لوندوي اون مورتي، لوندوي اون مورتي انتيير، يعني هو المرطوب. بغينا نديرو المرطوب لهذيك الدار اللي خدامين فيها. حاول خذ معايا هاد البارتي هادي، الى حال البيسي ديالك خذ هادي. واخا نجبدها هذاك. يلا سير معايا باش تخدم معايا وتفهم صواب. انا alors l'enduit en mortier يلا حمزة جيب لك كومونسي. نقلب عليه باش نتراسي. كتقلب الفيشي. لا غير نتراسي. يلا سير ديرهم بجوج. حط حداك ليكسيل، وحط حداك لو بلان، فهمتي؟ يكونوا بجوج، ليكسيل ولو بلان. كون بروفيسيونيل، خدمه نقيه، يكونوا لك بجوج. نتراسي داك اللايب باش الطابلو ما عندكش؟ ما مصوفكارديش الطابلو؟ لا ما بقاش عندي. ولاش ما شنو خدمتي وما صوفكارديتيش ولا شنو؟ عرفتش السميه اللي كتكتبش فيه داكشي هذا. غتلقاه في لي دوكيمون. شي الا كنتي كاتب مصايب وديجا مصايب، وغتلقاه في الدوكيمون. غتمشي لهاد لابارتي هنا، غتمشي لهنا الدوكيمون، غتلقاه تحل الدوكيمون هادي، قلب عليه هنايا غتلقاه بحال هكا ليكسيل، الخضر ليكسيل شي حاجه، قلب غتلقاه. نورمالمون الا كان عندك مسجل غتلقاه.
ما كانش عندك صافي انا نكمل ما كانش لا ما نكومونسي. كانش صافي دير كاع انت ولا نتابع. انت شنو بغيت تراسي؟ بغيت تراسي هاد الطابلو هذا؟ كنا ما نتراساو صافي دابا غير شرح انت ولا نتابع. يلا اللي بغيتي. انت بغيتي تراسي ترى ما عنديش مشكل. انت ما المهم انا فهمت. بغيتك تفهم معايا مزيان حسن، ولكن انت دونك كانت عندي لوندوي بالسربه راه ساهل تراسي دغيا. دير هنا دي ان هكا لونغور لارجور غادي يو بي كونتيتي، راه ساهل باش تراسي. دونك هاد لوندوي شنو هو لوندوي؟ هو المرطوب. قلنا المرطوب بغينا نديرو المرطوب لهاد الباتيمون، هاد العام هاد الدار هادي. اول حاجه غنمشي فين غيكون عندي المرطوب. هنا قلنا انتيريور اكستيريور، يعني المرطوب الداخل والمرطوب برا. دونك حنا نمشيو نبداو مثلا نبداو من تحت. المرطوب بيان سور ما يكونش فونداسيون، غيكون عندي في السوسول. السوسول هو يعني هاد البلاصه هادي الدار، في هاد لابارتي هادي هنا غادي نديرو المرطوب الحيوطه ديالها. الوغ نجي هذا غادي يجي هنا نكتب هنا تحت هنا ندير في هاد لابارتي ندير سوسول. درنا سوسول باش كل حاجه تحسب بوحدها. الوغ سو سول. الوغ لو سوسول. الوغ لو سوسول. الوغ هنا غادي نمشي للسوسول، غادي نشوف لي ميور. دابا انا الا جيت لو سوسول ديالي اما نحسب نكوطي هاد الحيوطه هادو كاملين ونضرب لا هوتور. نقدر ناخذ السوسول نجي مثلا بلا ما ندير لي فاصال، نقدر ندير الكوطاسيون ديالي. مثلا عندي هنا شنو غادي ندير مثلا هاد لابارتي عندي 2 متر 41، ندير الكوطاسيون ديالي من هنا لهنا، ها هي 20. ندير الكوطاسيون ديالي هنا لينيير، ناخذ الكوطاسيون ديالي لينيير هكذا عشان نجي ناخذ هاد الكوطاسيون هادي من هنا لهنا، ناخذ كامله. ها هي نجي نشوف فين مشات الكوطاسيون ديالي. سي بون. نزيد الاخيره بقى لي جوج، هاد الحيط وهاد الحيط، وناخذ لا كوطاسيون كامله. ماشي هي تتهبط شويه. هاي الكوطاسيون ديالي لا ديغنييغ هي هادي. دونك ديغنييغ تضرب مرطوب نشدو حتى للدروج، غنحسبو كاش ديسكالي بوحدو حتى لهاد البوطو، نحسبو من البوطو من هاد البوطو هذا حتى لهنا. علاش؟ باش نحسبو الدروج بوحدهم، حيت الدروج مشكلين شويه، الحيوطه ما تيكونوا دايرين. كوطاسيون ماشي مشات، ناخدو من هنا حتى لهاد لابارتي هادي. دونك ها الكوطاسيون اللي حطيتها. اش غادي نجي ندير؟ غادي نجي لو بلان هاد ليكسيل ديالي. انا هنا ليكسيل ديالي انا هنا غادي ندير في النومبر، غندير واحد. غادي نجي ندير هاد اللونغور هادي هنا، غندير ايكال دير تساوي ونحسب. غادي ندير مثلا شحال عندي هنايا، غنجي نكليكي هنا شحال عندي 20. غنبدا بحال البيريمتر. فوالا غندير 0.20 فوالا بلوس. غادي نمشي عاوتاني فوالا هادي فوالا 2.41 غادي 40 فوالا عاوتاني هنا بلوس. ديما توجور بلوس، ركز. 6 هي 6.07 هي فوالا 6.07. عاوتاني هنا شحال عندي 69 فوالا بلوس 69 فوالا انا غادي بلوس 9.8 فوالا و6 ها هي 54 فوالا بلوس 6.54. وندير اونطري. هادشي اللي بقى هادشي اللي عندي عطاتني 33 فاصلة فوالا. هادي غنجي ندير حيت عندي هنايا المورتي نورمالمون او متر كاري بلاتي باش نفهم. المورتي او متر كاري، ناخدو هاد المتر كاري هادي كوبي نحطو هنايا او متر كاري كول. دونك خصني لا هوتور. هنا غادي ندير اكس، كوبيت انا هادي كوبيها نلصقها هنا كولي. وغادي نشوف لا هوتور هنا شحال عندي، حيت دابا جمعت لي ميور لا لونغور ديال لي ميور في البيريمتر. تيبقى لي شنو؟ لا هوتور. لا هوتور منين غنجيبها؟ غنمشي للبلون ديالي، نمشي للبلون ديالي نشوف لا هوتور ديال السوسول. فوالا ها لا هوتور. لا ماشي 4 سوسول فوالا 2.50. ماشي السوسول دابا تهضر تحت الارض. هنا انت شوف البلون، هاد لابارتي هادي السوسول وهذا الريتشوسي وهذا بروميير ايطاج دوزيام ايطاج لا تيراس. سي بون. انا شحال عندي هنا 2.50 غادي فوالا غندير هنايا 2.50. سي بون انا صايبتها
انا طرقت دابا السوسو ديالي، ندير ايكال ونضرب واحد بيان سور فوا هادي فوا هادي وندير 15 ندير 84 متر كاري. سي بون، ساهل هادشي صافي. انت راه براتيك دغيا ما تضيعش بزاف الوقت، لان تستخدم عندك الكوطاسيون قدامك، عندك لو بلون ديالك بزاف ديال الميتري ديالك. دونك نزيدو دابا حنا مثلا سالينا هاد لابارتي، نطلعو نمشيو ريتشوسي. دابا سالينا هاد لابارتي الدروج نخلي الكاج ديسكاليتي نحسبو كامل. علاش؟ لان الدروج فيهم الدروج، فهمتي، فيهم الدروج لي بالي وهادي هادي دويا. سينو غنحسب الدروج خاويين. كاين اللي تيحسبهم خاويين، تيحسبهم كامل تا هما مع الاخر، حيت فيهم مرطوب من التحت كيحسبوا عامر دايزين دايزين هكا. وانت الاخر نحسبوا كاج ديسكالي كامل، نحسبوا كاج ديسكالي من الارض، نحسبوا لي البيريمتر ديالو، نحسبوا لاطور ديالو. نمشيو دابا للريتشوسي. الريتشوسي اسيدي ها هو الريتشوسي، هذا لابارتي هادي صافي. غنشوفوا لها حتى هي. انت الريتشوسي شوف شنو عندي. الريتشوسي شنو؟ الريتشوسي فيه واحد المشكل، فيه كراجات، فيه البيبان. دابا هاد لابارتي هادي كتبان هنايا، كاين باب هنا وباب هنا وباب هنايا وباب هنايا وباب هنا، كاين 5 البيبان. باش نعرفهم غنمشي لافاساد. ها لافاساد، انت لافاساد برينسيبال، هذا هو الريتشوسي هو لتحت. عندي في هذا الباب وهذا الباب، والجهه الاخرى حيت الدار شوكه عاوتاني عندي هذا الباب هذا وهذا وهذا. دونك عندي 3 ديال البيبان. دونك هنا تيخصني نديدويهم، ما نحسبهمش. سي بون. واخا الوغ بلاتي سكاني واحد اللعيبه حمزه. الوغ هنا غادي ندخل عاوتاني الريتشوسي، نجي لو بلون ديالي، بلاتي نرجع للبلون ديالي هنا نشوف شنو فين خدام في الريتشوسي. نجي هنا ندير ريتشوسي، ندير غير ار دي سي. ار دي سي ها هي ار دي سي. عندي 1 ندير 1 ياك. تيبقى لي دابا بيان سور هنا اكس، تبقى نعمر لونغور ولا لارجور. نمشي دابا لونغور. كيفاش نجبد لونغور ديالي؟ الريتشوسي سيدي غادي نجي هنا، تا هو الكوطاسيون ها هي 76 عندي هنا. غادي ناخذ كوطاسيون كامله ومن بعد نديدوي. ناخذ كوطاسيون نقص منه هادي دوير هنا. عاوتاني ناخذ كوطاسيون من هنا لهنا، كوطاسيون. ركز معايا في الميتري، راه تابعك غتبدا الخدمه، راه قريبه تبدا ان شاء الله. غيتبعك الميتر، غادي يقولوا لك سي حسب لينا هادي حسب لينا هادي باش ما توحلش. انا هنا شنو ندير؟ المعاوده ديجا مكتوبه. الو نزيدو هادي لابارتي هنا. درت بحال كتخدم بحال اللي فيه هنا، تدي انت تدي المرطوب. هنا كوطاسيون كمان لابارتي هنا هنا. سي بون. بقى عاوتاني هاد الدورة هادي حتى هي وقع لها فيها شي 40. ترجع هنا هنا هذا، حيت هذا يكون حيط طالع سد حتى الفوق. تيبانش ليا كاع هذا. متيبانش شنو متيبانش؟ بلاتي بقى معايا دابا نص نص. بلاتي نشوف شنو. علاش نشوف مزيان شنو متيبانش لك؟ تيبان لك هاكا دابا تصغر دابا كلشي. فوالا هانتي. دابا شنو درنا عاوتاني الكوطاسيون ديالنا. هانتي الكوطاسيون بحال هاد الميور هذا راه ماشي خاصك ما تزلتيش شي بلاصه. هاد البلايصه هادي هي 21. دونك كنبداو دابا الكوطاسيون، عاد نمشيو لديدوي غنديدوي. انت غادي نجيو دابا البلان ديالي، اولا نكتبهم بشي ورقه ولا شي حاجه. نقدر نكتبهم انا بشي ورقه اولا نكوطيهم. داكوغ انت عندي نجي لهنا بحال هذا ديال هاد لابارتي هنا، ندير ايكال بنفس الطريقه. دونك نبدا 20 هي الاولى بلس شنو عندي جوج. فوالا جوج 41. انا انت تبارك الله عندك مال كالكول مزيان. جوج 41 ننزل هنا. شوف هادي كوطاسيون نحطهم بجوج. هادي 607 ها هي فوالا 607. انا بغيت تخدم معايا
كاين الباسي ديالك. فوالا هنا 607 9 ولا 69 بلس هنا 7 فوالا 749 بلس هنا 294 غير هو ان شاء الله الا طحتي في الميتريك كنتي مثلا خدام ولا شي حاجه حصلتي كانوا دراري اخرى ما عنديش يحصلوا غادي تصور هذاك الشيء اللي عندك ولا تصيفط ليا البلان ايميل قول لي راه وحدت في هاد لابارتي كيفاش تحسبها صافي ونعاونك راه غير في الاول غير تبدا وحدك تكومونسي صافي تولي صافي تتولف راه هو اللي صعيب هو السور بابي داك الشيء في الوراق تولي شويه صعيب ملي صافي تتولف تخدم في الاكسل 40 101 110 هادشي اللي كاين اونتر كاينه 36 متر كاري متر لينيير دابا تيبقى ليا لاوتور حسبنا مشيو هنا لاوتور ديال الريتشوسي ها هو لاوتور ديالو دابا حنا هنا جوج 4 متر فوالا بغاو هنا غادي نديرو 4 متر كلشي قدامي ما عنديش انت جبتي شي حاجه فهمتي كلشي قدامي ساهل طق تنكليك انا ناضي 36 ها هي رجلهم دونك 4 متر طق كيبقى لي هنا شنو عندي المشكل هنا اللي عندي المشكل قلنا هما عندي البيبان هاد البيبان هادو خصني نقصهم هاد البيبان هنا راه فيهم مشينا هادو فيهم 250 ها هي 250 هادو كاملين 250 هما ديجا حسبتهم هادو هذا واحد فيه 280 وهذا فيه 3 متر وسميتو هنا اش غادي نجي فوالا غادي نجي اش غادي ندير غادي نحل هنايا رجع دابا هنا غادي نكتب ادي بحال هادي بحال هادي كوبي انا كامله كاع هاد لابارتي هادي كامله ولا جا عندي كوبي نحطها هنا كولي برافو ياك فهمتيها غادي نجيو هنا ما عندناش فوناتر شنو عندي هنا بورت كاراج نكتب هنا اوليو دو فوناتر ندير بورت كاراج فوالا كاراج بورت كاراج بورت كاراج هما لي بورت كاراج كاين عندي 3 بحال دونك عندي موان 3 وعندي موان 1 عندي موان 1 نشرح لك علاش حيت عندي 3 بحال واحد جوج عبارات اخرين فوالا وحدين فيهم 250 ياك فوالا دابا هذا هو هذا فيه 280 ولا هذا فيه انت شوف هذا 23 برافو انت فهمتي تكون طيار دغيا تعقد 80 23 هي طير العبار ديالهم هادشي اللي عندي دونك عندي هادو نحطهم او ميليو ندير لهم لا كولور ديالهم باش الروج باش يبان اش ندير لهم روج باش يبانوا هذه عطاتك بحال هكا راه غير خصك تكبر شويه هنا فوالا دونك هادو نحيدو لهم الزيرويات انت باش تحيد الزيرويات هادو وغادي نجي هنا ونحيد يا اما غنزيد يا اما نقص هكا سي بون مزيان تيبقى لي انا نجليسي بهادي تيبقى لي لا هوتور نحيدو هاد 120 تيبقى لي لا هوتور شنو هي لا هوتور ديالهم نمشيو للبلان ديالي لا هوتور ديالهم كنشوف هنا في البلان لا ماشي 4 متر ما تيكونش فيهم 4 متر راه حيت فيهم ديال هادو الكراج 43 3 متر ماشي 43 لا خدينا بالشاسي مزيان ناخذهم 43 بالشاسي 3 متر في 40 هذا الشارجم الصغير فهمتي هادشي اللي غنديرو دونك ناخذ 330 فوالا برافو ناخذ 3 متر و40 نجليسيها هنا باش تعطيني فيهم كاملين صافي هما خرجوا ليا هادو نيجاتيف لاحظ هنا اللي خاصني نرد البال هنا يا حمزه هو نعرف بانهم ندير لهم موان تجي تنقصوا ليا بارفوا انت دابا مع الدوخه بلا كنتي تحسب بعد واش نقصهم تيزيدهم ملي تجي تحسب تلقى داك كيزايد وراه ادي دويا سيتادير نقص نقص البيبان ديالو مزيان حنا دابا غاديين مزيان نشوفوا رجعوا عاوتاني لو بلان ديالي نشوفوا شنو باقي عندي في الريتشوسي باقي عندي هاد لونطري هادي شفتيها هادي وفيها لي زيسكالي هنا وفيها لابارتي هادي دونك ناخذ حنا غير ناخذ هاد لونطري هادي داكوغ هاد لابارتي هادي ها هي لان حتى هي غتكون بحال هذا
نزيدوها تتسمى هاد السوسور ريشوسي. هنايا لونطري، هنا اللي نديرو مشينا لونطري الوغ هاديك لونطري برينسيبال نورمالمون. لا لونطري هنا غنديرو واحد، غنحسبوها نكوطيو هاد لابارتي هادي، من بعد كنجيسكا قلنا نحسبوه بوحدو. فوالا هادي نكوطيوها الزربه لونطري نورمالمون شاده من هنا حتى لهنا دايره هنا من الباب كوطاسيون. عندي من هنا لهنا ندير 19 يعني ندير هنا ديريكتومون، ندير شوف كوتي ديريكتومون ندير إيكال ندير 0.19 الأولى حيدة 19 نجي عشان كوطاسيون نكتبهم ديريكت من هنا عندي 2.54 بلوس 2.54. إلا ما بغيتش نبقى نسوفكارديهم باش ميبقاش يعمرو يا البلان. alors cotation من هنا لهنا ثاني شحال 30 0 بلس اي قلنا قلنا 19 ياك 0.20 نقول 0.20 شحال الاخرى بلس ما عندناش alors 0.20 بلس مشات 0.20 بلس نحسب لا ميموار. alors انا حمزه من هنا لهنا هي 2.54 انا 2.54 بلس قلنا خلينا كاينه 30 هنا 30 30 بلس 0.30 بلس هادشي اخرى بحالها بحال هادي 2.54 دو فوا 2.54 ولا 54 هادشي اللي عندي هنا بيان سور فوا ونديرو فوا 340 كلهم فوا 340. فوالا هنا دابا محسبناش هنا ما قصناش الباب لان ما دخلناش اصلا. بون فوالا لونطري واش فيها نشوفو الباب نشوف فوق منو شي حاجه. الباب ما وصلش 4 متر خصنا نحسبو الباب ونقصوه شي حمزه هذاك نتاع جوج 20 20 ندخلو الباب. دونك خاصنا نرجعو لهنا هنايا في هاد لابارتي ديال 5 هادي نزيدو الباب هاد نديدويو حيت فوق من الباب يضرب مرطوب. نحسبو من لهنا من هنا حتى لبرا حتى لهنا لابارتي دوزناها حتى الباب حتى لهنا متر 10. دونك هنايا في هاد 5 هادي متر 10 خصنا نزيدوها مونطري هنا هنا خصنا نزيدو 1 متر 10 هنا بلس 1 متر 10. علاش زدنا الباب لان فوق الباب غنتضرب مرطوب فهمتيني. وهنايا في ادي دويغ هنايا ادي دويغ بورت هنا نديرو كوبيي نديرو هنا كولي هنا ادي دويغ بورت دونطري هنا ماشي بورت باغاج بورت دونطري بورت دونطري عندي هنا شنو نديرو موان انت نديرو موان زان ياك وغنقصو الباب شحال فيه قلنا فيه متر 10 هذا 22 فوالا 22 وغادي نديرو هنا اكس ديالنا ونجليسي هنا تخرج نيجاتيف. فوالا هي عندي موان 2 دونك هاد لابارتي هادي كرياتور بروج باش ندير اون روج وهادي نورمالمون كرياتور اون نوار صافي. دابا حسبنا لونطري دوزنا دابا ماشي دابا دابا مزيان واضح هادشي وكاين تخدم معايا انت حمزه. دابا غنمشيو بروميير ايطاج دابا سالينا هاد السوسول دابا كنحسبو الموتي نمشيو بروميير ايطاج هاد لابارتي بروميير ايطاج. شنو الفرق بين هنا وهنا؟ هنا ساهل هنا كراجات خاويه الدنيا السوسول صاحبي ما كاينش فيهم بزاف والو جناب. هنا نسينا واحد الحاجه نسينا ولا شنو نسينا الله حاجه كضرب المرطوب هنايا هنا بوطوات بغاو. دونك هنايا نسينا البوطوات خصنا ندوزوهم ديال السوسول وديال هادي فوق هنا البوطو غندير 4 واخا
السوسول السوسول هذا السوسول هذا هنا نورمالمون غادي تزيد هنا السوسول خصنا نحسبهم بوطو دابا باش زوين زوين ليكسل فهمتي ضيعت تاع المقاس حيت مازال ما ساليتيش مازال انت دابا تتحسب حنا دابا ماشي شي حاسبين ولا حافظين نزيدوها كنضيفوها كنفهموها لي بوطون كيبقى لي ديك الدوره ديالها ولكن البوطو واش كيما عند الفيلم البوطو واش الا جيت وصي لي بوط تاع باش تفهم بوط ها السوسون هذا كاينين بوطوات كيدايرين حمزه ماشي دايرين هنا انت ماشي دابا شويه البوطو كيدير هذا داير ريكتانغولار مستطيل وهذا داير دايرين برافو وفينا خصني نحسب لهم ديك الدوره شحال فيها البيغيمتر نحسب هاد الدوره هاد الدائره هادي شحال فيها كيخدم ليا الرياضيات البيغيمتر خصني نحسب له البيغيمتر ياك البيغيمتر ديال الدائره باش نعرف البيغيمتر ديال الدائره كنمشي نشوف شحال فيه بالديامتر ديالو ها البوطوات ها ريتشوسي ها السوسور شحال فيهم 40 شي يقول لك البيغيمتر هنا البيريمتر ديال الدائره هي لو بي تيساوي لو بي صغيره فوا دي البيريمتر ديال هو فوا دي صافي والمساحه هي بي فوا دي نديرو إيكال غادي ندير 3.4 دي إلى 40 دابا هي عطاتني مترو هذا ها هي دخلت دونك عندي 4 البوطوات البيريمتر ديال دوك البوطوات مترو 26 دائرة كاملة في 52 ديال لاهوتور عطاتني هاد هذا صافي باقي لي واحد الحاجة أخرى اسمح لي هادو وزناها السوسول البوطوات غنزيدو هنا واحد حاجه اخرى نسيناها اجوتيها ياك شنو هي لو بلافون بلافون فوالا السقف خصنا السقف جونا ندير واحد السقف شنو السقف شنو باش نحسبوا السقف هادي معايا بلافون حيت نحسبوا لوندوي اونتيريور السقف غادي نحسبوا المساحه الداخليه ديال هاد لابارتي يمشي الصوت ما سمعتك انا خديت هاد 9 هاد شحال هنا معايا حمزه سير كونيكسيون كتمشي كونيكسيون كتجي ماشي سمعت غتمر ماشي مشكل انت حمزه غادي نحسبوا البلافون غنضربوا الطول في العرض ونحيدوا منه هاد الكاج ديسكالي صافي فوالا الجناب نحيدوا الكاج ديسكالي دونك عندي الطول 9.8 69 بلافون في 9 فاصلة 8 ولا 0.8 0.8 0.8 69 صفر 8 فوا 69 سي بون هنا هذا البلافون هذا هنا غادي ندير هنا في هذا البلافون غادي جينا وناجوتيه نحيدو منو كاج ديسكالي هذا شي حاجه ولا بوطوات هنايا غنسيري هنا انسيري هنا غادي ندير كاج ديسكالي ما حسبناش كاج ديسكالي نديرو هاد غادي ندير هادي ونلصقو هنا كولي نديرو موان 20 نديرو داك الكاج ديسكالي شحال فيه الطول شحال فيه في العرض صافي نقصو الكاج ديسكالي ندير ديك فوالا هاد لابارتي نقصها كامله انها ما درت بحال نعتبرها ان ما درتيهاش 2.41 دونك هنا 2.41 هنا
على 2.81. ها هي 2.41 على 2.81 ولا 2.40 على 2.80. لا 2.40 ولا 2.80. فوالا 80 ولا 81 بحال 80 غير الكوطاسيون على 2.40. صافي هذا طارت الأحمر. لا أنها جديدة. صافي فهمتي هادي. شنو زدنا هنايا؟ حسبنا السوسول، حسبنا الحيوطات الجناب، دوزناهم، زدنا البلافون، حسبنا الحيوط الجناب وحسبنا السقف. دابا انت جالس في بيت الشومبر ديالك كتشوف في كاين المرطوب، كاين في الحيوطه الجناب الحيوطه في السطح في السقف. فوالا تديرهاش السقف. فوالا سي بون. حيدنا كاينين اللي كنت كنحسبوه بوحدو من داخل، نحسبوه بوحدو لانه هو طالع فيه الدروج. حنا نديرو اللي يخدم فيه بوحدو. واصلا الدروج ما فيهمش سقوفه، واخا فيهم ديك السطح تحت الدروج، ولكن داك الباياس ما فيش سي با بلافون، ما كنحسبوش بلافون. دابا نمشيو عاوتاني الريتشو هذا. الريتشوسي حتى هو شنو كنا حسبنا البطوات. الريتشوسي حسبنا خصنا نحسبوا فيه البطوات. هنا غادي نزيدو حتى هو البطوات ديال الريتشوسي. انا هاد لا بارتي كوبيي ونكوليوها هنايا كولي. دابا الريتشوسي هنايا دابا نسالي سوسول نمشيو الريتشوسي. فهمت. خصنا البطوات ديالو. البطوات ديال الريتشوسي راه بحالهم بحال الاخر. الريتشوسي انت الا جيتي هنايا في الريتشوسي هنا حتى هما راه سيركولير. هاد البيتر هما اللي جاو لداخل الريتشوسي. الا جيتي لهم الريتشوسي البيتر ها هما دايرين، دونك حتى هما فيهم الديامتر هذا. دونك بحال هذا. هادشي بقى لي الفرق بين هذا وهذا. الفرق بين هذا بين السوسول والاخر. شنو الفرق بيناتهم حمزه؟ بس السوسول تيكون الفحم تيكون خاوي والاخر تكون فيه البطوات لا ماشي عامر. لا ها انت شوف انا نوريك لا كوبا تفهم. هادو هاد البطوات ديال الريتشوسي انت حمزه. البطوات الريتشوسي هنا فيهم شحال لا اوتور د الريتشوسي 2 وهنا شحال يكونوا 4 متر. 4. هذا هو الفرق بيناتهم. غادي نمشي فوالا كبر. 4. دونك انت حمزه غادي تكبر على حيت تبدلنا من بلاصه لبلاصه. دونك هنايا غادي نجيو حيت انت لاحظ معايا ملي مشينا الريتشوسي. شوف الحيوطه ها الريتشوسي هو شي برك. ها الريتشوسي ها هو الريديسي درنا 36 فوا 4 متر. حتى منين هبط لي بوطو خاص تبقى لي هاد 4 متر. هادي جرنا شتا هنا تولي 4 متر 4 لي مور ديالو هنايا ريتشوسي بيان سور لي مور انتيريور فيهم 36 متر لينيير والبطوات في لاوتور 4 متر. دونك ولاحظ عاوتاني هنايا الا مشيتي الا رجعنا للسوسول. السوسول لي مور ديالهم فيهم 33 فيهم 2.50 بطوات 2.50. صافي هذا هو التركيز. تركز على المساله حضي مع الغوطه. تيبقى لي نزيد البلافون. غادي نجي عاوتاني هنا كليكينا ونانسيري واحد لا سيلول هنا واش نحط فيها البلافون. غنجي عاوتاني نكوبي هذا البلافون هذا ديال الاخر ديال السوسو ونكوليه هنايا كولي. انا دابا تنزيد حيت هادشي دوزناه نسينا. شتي بقى لي نحسب الطول والعرض ديال الاخر ماشي بحال حيت دابا كنا قبيله قلنا كل وحده وكيفاش تكون. فوالا انا الاول لك هذه كتيبان لك الفرق. هذا السوسو هذا الريتشوسي. حنا هذا سالينا ندوزو لنا دابا شنو عندك. خصني نطلافو هاد العبارات هادو 89. سير معايا لو بلون ديالي هنا. لو بلون ديالي وتي تيبان لك هادشي فاتيكو ولكن راه فاتيكو ما والو من بعد تولف. دونك هنا شنو غادي نحسب داك الطول. نحسب هاد الطول في الارض ونحيد منه هاد لابارتي. نحيد من الدروج هاد لابارتي هادي. شتي راه مشكله شويه. نحسب المساحه كامله ونحيد منها هاد لابارتي حيت هذا كله هذا هو السقف ديالو. هذا البلافون ديال في الكراجات هو هاد لابارتي كامله. فوالا يا اما شوف كاين بزاف ديال الميثود. نقدر نحسب كل نقسم نحسب كل مثلا هاد لابارتي بوحدها وهذه بوحدها وهذه بوحدها. سينو نحسب كلشي ونضرب الطول في العرض ونحيد سميتو. داكوغ. دونك نجي نشوف شنو درنا هنا. درنا 89
8 في 69. شوفوا واش هاد العبار هو اللي عندنا هنايا. عندنا 69 هي عندنا 69 دونك كتكون لي بحال بحال. نمشيو نشوف الكوطاسيون جينيرال واش هي. قلت نجيبو هادي كوطاسيون من هنا لهنا. فوالا الكوطاسيون ديالي من هنا حتى لهنا. فوالا عندي بحال 9.08. ها هي حمزة 89 هذا راه فريتشوسي وعندي 69 بحال. شنو خصني دابا نقص؟ نقص الكاج ديسكالي هاد لابارتي ونزيد ليه هاد شويه هذا. نزيد خمسة هادي على 1 متر 1 متر 10. هي 5.46 قال عليها. دونك هنايا 5.46. فوالا ريتشوسي هاد البلافون درناه. نجي لهاد البلاصه هنا وندير انسيري وندير اديدوير. اشنو بغينا نقصنا؟ ديدوينا كاج ديسكالي هنا. بغينا نقصنا في البلافون وما نقصناش. 40 ديدوير بورت كراج. ماشي بورت كراج هادو. حنا راه بدلنا ماشي نديرو بورت كراج. نديرو كاج ديسكالي. نقصنا هاديك. ندير كاج ديسكالي. كاج ديسكالي. سي بون. حيت هو الكاج ديسكالي هو اللي فيه 82 هاد عرجه معاك الصوص راه باش تفهم. راه درنا كوبي كولي بقات عندي هذيك. كاج ديسكالي ها هو فيه هو اللي فيه 41. هانت الكوطاسيون ديال هو اللي كنا على 82. ها هي 81. لاحظ معايا انت. ها هي 82 على 42. هانت هنا دونك كاج ديسكالي كنا غالطين قبيل. دونك كوبي هاد لابارتي كوبي كولي عاوتاني كولي. دونك بقات عندي نفسها لان طلعنا ولكن خصنا نزيدو ليها. باقا خصنا نزيدو واحد لا ديستونس اخرى. ماشي هادي اجوتي هنا باقا واحد لابارتي ديال الكاج ديسكالي هنايا موان زان. نديرو موان زان. انا نوريها لك شنو هي اللي نحيدو. الوغ بقات ليا قلت لك هاد شنو بقى ليا جونا او لي هاد الدخله الدروج هادي كاينها حتى لهنايا. هي 5.46. هي من لهنا حتى لهنايا. بقى ليا من هاد البلاصه حتى لهنا 5.46. ولاياش شوف الكوطاسيون خلي شي متر 10. عندها هي متر 10. هي عندي الفقار متر 10 متر 11. دونك عندي 5 متر 46 على متر 10. غادي نجي هنا 5 متر هنا 5.46 على 110. فوالا متر 10. ونجليسي بهذه. نجي هنا كليكي هنايا ونجليس. هي عطاتني 6 متر. فوالا هي تقريبا 5 متر 6 متر. مزيانه. دونك هادشي اللي خصنا نحسبو في الريتشوسي. حسبنا البلافون حسبنا لي ميغ ديالو. هنايا بلات لي سوسول. هنايا نقدرو نزيدو هاد السوسول نديرو هنا ميغ الوازون. نديرو ميغ عاوتاني نزيدو هنا هادشي ميغ حيت مكتوبه سوسول وما درناش شنو تنحسبو. كتبا غير سوسول يعني خصنا نبينو بان كنحسبو لي ميغ. ملي حسبنا البلافون هذا الميغ وهذا البلافون بلافون. فهمتيني؟ فو اجوتي داك الميغ باش نعرفوا اننا كتبقى غير سوسول. شنو كتحسب سوسول؟ واخا كنحسبوا لوندوي موتي ولكن فين. حيت لوندوي موتي خصك تبين مثلا هنا بينا بان بلافون سقف لكن هنا كاين سوسول. دونك فو اجوتي داك الميغ. سي بون يلا باش تفهم. الوغ هنا الميغ كذلك دوزنا برافو غادي مزيان مونطري. حنا غادي مزيان. نمشيو دابا ساهل ليا خاي ديال حمزه. نمشيو لاش بروميير ايطاج. هاد الروينه هنا فين كاينه شلاله. هنا دخلتي للبيوتا الصالون الشامبر هذا البلافون ديالهم كل واحد. خاصي نجيو هنا رجل هنايا شويه غنوريك كيفاش نخدمهم. ساهل زوين الموتشي الخدمه ديالو زوينه. غادي نديرو بروميير ايطاج. نجي نكتب هنا واحد ار ونكتب ايطاج سي بون بروميير ايطاج. دونك صافي واضحه نلونوها بروميير ايطاج. واخا سيدي جينا ندير واخا ندير ميغ ونكتب قدامو الصالون صالون ياك فهمتي. ها الصالون سي بون الصالون وهذا الميغ ديالو ونحسبوا ليه الميغ ديالو نحسبوا ليه البلافون ديالو. واخا سيدي نديرو واجي معايا الصالون
هنا بدا هاد اكس هادي غتهبط، هاد اكس هاد جليسه، لان كلهم يكون فيه اكس لانه متر كاري. لا دونك اجي معايا الصالون. ها الصالون، ها هو الصالون. بالنسبه لك الكوطاسيون ديالو، ها هي 5 متر و40 على 3 متر و6. فوالا دابا الصالون عنده شنو هذا؟ عنده لي ميور با وعندك الهول. دونك هذا الهول هذا هو 45. هو الصالون 45 بالخدمة. على 3 متر وهذا صافي على 3 متر و6. هذا هو هاد لابارتي هادي ما محسوباش على الصالون، محسوبه على الهول. هاد الهول هو مراح. هاد البلاصه فين تتحل الباب هنا كتدخل بوغ دونطري، كتدخل دابا من الدرج، كتدخل هنا كتلقى هاد الخويه هادي، وعاد كتدخل الصالون. داكوغ الصالون فيه 5 متر و40 على 3 متر و6. 5 متر و40 نجي نحل هذا شويه باش تعطيني عبار. دونك ها هي هنا 5 متر و40 كتبها هنايا على ايش؟ على 3 متر 06 ها هي سي بون مزيان. هنا دابا درنا الحيوطه ديال لا بلاتي نو سمح لي غلط. 5 متر 5 متر و60 ماشي هذا راه سورفاس. انا خصني لينيير بلاتي ملي كندير مشينا. غادي تجي هنا سيدي غادي نديرو ايكال وغادي نديرو 5 متر وبحال البيريمتر نديرو جوج 2 فوا وغادي نحل القوس ياك. وغادي ندير 5 متر و40 زائد 3 متر 06. شنو درت هانت؟ شو حمزه شنو درت هنا؟ مش فاهم. هاد لا فورمول اللي كتبت هنا كتبان لك جوج فوا 5 متر و4 زائد 3 متر و6. هادي الفورمول فوالا. هاد 5 متر و40 كاينه من هنا ومن هنا، 3 متر و6 كاينه من هنا وكاينه من هنا، ولكن نورمالمون ما كايناش من هاد الجهه هادي، كايناش من هاد الجهه هذا بحال تعمل ولكن هاد الجهه راه ما كايناش في راسك، راه ما كايناش هنايا. دونك ما نحيدو، دونك ما تخدمش بلاتي لا بلاتي ما كايناش من هنايا، كاين لي مغبا بلاتي. هاد الفورميتي ما خداماش بلاتي. نحسبو غير هادي، نديرو قوس هنايا، نحيدو هادي، غادي ندير لها نخليو فوا، نحيدو هاد القوس، غنسدو قوس هنا. تبع معايا اش غندير دابا؟ بان لي الفيلم حور. علاش شي عملت؟ شوف هانت 5 متر و40 5 متر و40 حمزه كاينه هنا وكاينه هنا حيت لي اون فاس. وكاين 3 متر و60 3 متر و6 كاينه هنا ولكن ما كايناش هنا. علاش؟ حيت هاد الحيوطه هادو راه ميغبا لي ميغبا حيت الصالون عرفتي لي ميغبا دوك الحيوط قصار. دونك هنا ما كاينش. فوالا ما كاملين، خصنا نحسبوهم بوحدهم، مرشدين بوحدهم. سي بون. دونك نحسبوا هاد الحيطه دابا، نحسبوا هاد الجهه مزيانه وهاد الجهه مزيانه وهادي، ولكن هادي راه غنحيدو منها الشرجم، وعاد نزيدو هذا ونزيدو هذا من الاخر. كاين شويه ديال التخربيق. يلاه سير نشوفوا لا هوتور. بلاتي حنا حسبنا هذه 2 في 4 متر زائد هاد مزيان. تبقى لي دابا لا هوتور اونطري 13 متر. لا هوتور ديالاش ديال بروميير ايطاج. نمشي هنا نقلب لا هوتور بروميير ايطاج. هاهي انت شوف ها السوسول، ها الريتشوسي 4 متر، ها البروميير ايطاج شحال فيه هنا؟ 2.80. شتيها 2.80. دونك هي اللي غندير هنا في هاد لابارتي، ندير 2.80. نجي دابا ندير التحيات دابا. نقدر شوف كاين واحد الحاله، كاين نحسب المورتي كامل في الاخر نبدا ندوي. كاين كيفاش نخدم كل حاجه بوحدها الطريقه اللي بغيتي. فهمتي؟ بغيت نصفي بغيت نحسب دابا مثلا هنايا شي يجي يقول لك انا كاين حيد لي الترجمه هذا في متر و80 على متر و20. هنايا هنا غندير اديدوير. هنا مثلا هنا غنجي حمزه غندير هنا كوبيي كولي نكولي هادي. وهنا غندير اديدوير. شنو غنديدوي هنا؟ غنديدوي لي فونيتر. اديدوير فونيتر فونيتر alors fenêtre alors fenêtre alors غنجي حمزه فونيتر. لا فونيتر فيها موان 1 باش غنبداش. شحال في العرض؟ متر. انت العرض ديالها حمزه تبان معايا متر و80
فوالا متر و80 هنا، متر و80 متر 80 هنا متر و20 ولا متر و60 شحال كاين تما متر 80 مثلا هكا. هنا نجليسيو غيخرج لنا لي ريزولطا. بون هادي فيها 3 متر. هنا غادي نزيد، غادي نجي ندير هنا لي مور، غندير هكا مور با لي مور با نكتبها. كندير جوج، انا عندي جوج ديال لي مور با ماشي واحد، جوج، واحد من هنا واحد من هنا. دابا فوالا لاوتور ديالهم تكون 80 80. كيبقى لي هنايا شحال لينيار ديالهم. غنجي لهنا نرى لو بلون ديالي شحال فيهم هاد المور با. غنكوطي من هنا، شحال عندي هنايا؟ عندي متر. هادي حمزه متر. عندي متر من هنا، بلاتي عندي متر نحسبهم كاملين وما نحيدهم ما ندخلهمش هون. عندي متر من هنا، متر من هنا، وعندي 20 هنايا 20. دونك عندي متر ومتر هي شحال؟ هي 2 متر و20. 2 متر و20. فوالا دونك هنا غنكتب، نقدر نديرها الا بغيت نبينها. غندير عندي متر بلس متر بلس 0.20 هي 2 متر و20. فاش لاوتور ديالهم تيكون فيهم 80 سنتيم في لاوتور ديالهم ولا متر غالبا 80 سنتيم. دونك ولكن شحال عندي من ميور؟ عندي جوج، يعني دو ماشي واحد، دو، لان عندي واحد من هنا واحد من هنايا. عندي هذا وعندي هذا. سي بون. فهمت. الصالون دابا اش بقى لي في هذا الصالون نحسب فيه؟ بقى لي نحسب فيه الاخر بلافون. نجي هنا نزيد هنا ندير بلافون سقف. كيفاش نحسب سقف؟ اش غنضرب سقف؟ يلا هاك طول في العرض. في العرض 5 متر و40 3/6. برافو. 40 فوا هادي صافي 5 3 متر و6. غادي نجي هنا غندير واحد برافو 5 متر و40 طابيلاسيون مشينا 3/6 ها هي خرجت. ساهل. كيفاش زوجنا الصالون؟ حسبنا الصالون، حسبنا ليه ميغ ديالو ها هما، نقصنا منه لا فونيتر، زدنا الميغ با، زدنا البلافون. انا دوزت لوندوي ديالو شفتي. فوالا كتمشيو مثلا. نقدر نمشي مثلا لهاد الشومبر هادي، الشومبر مثلا هادي دابا هاد الشومبر هادي غنخدمو انا وياك. غنجيو هنا هانتا ماشي كنديرو هنايا. درنا قبيله الصالون، دابا غنديرو الشومبر. هذيك لا شومبر. ندير واحد جميع الشومبر كالكول. الشومبر انت غادي تضرب عليها شنو فيها اللي شنو خصو يتحيد بعدا فيها؟ واحد معايا. نحيدو الباب. كاين الباب هذا نحيدو هاد الشرجم. شرجم. وشنو اخر؟ كاين هاد الباب راه فيه بالكون. البوطوات. لا بوطوات لا، كيضرب لهم مرطوب. مرطوب كوتشي تيضرب لهم مرطوب هنايا. جوج بيبان جوج بيبان وشرجم. وشرجم. شحال العبار اللي فيها؟ هي شحال العبار اللي فيها؟ عطيني العبار ديالها. عندك 384 على ديجا 3 تما. اوكي كدير تحسبها. حيت حنا خصنا اللينيير، ما خصناش حنايا هذيك 43 84 الا ضربناهم هذيك لا سيرفاس ديال البلافون. كاينه بغيت اللينيير. كيفاش غندير اللينيير؟ غندير هذوك ونقص منهم المسافه ديال هاد الباب في المسافه ديال الباب في المسافه ديال لا ما كنقصوش الباب. غنقول لك علاش ما تنقصوش الباب. الباب شتي فوق الباب تكون مرطوب، نقصوا الباب كامل. نقصوا المسافه. لا ما تنقص. بلاتي ما كتنقصش الباب هذيك المسافه ديالو ديك 80 سنتيم. غنفهمك. مثلا عندي هنا 3 متر ياك، وتجي نتايا غادي دير كوطاسيون هنا تصح هنا كوطاسيون طاق عندي 77 مثلا. غاد نقص انت 3 متر تقص لنا 77. هذا خطا حيت فوق الباب تيكون مرطوب. حيت الباب ما فيهش دابا لا الطور اللي الطور ديال الحيوط عندنا شحال 82. واش الباب فيه 82؟ الباب شحال فيه؟ لا 22. جوج 10 10 لا كنت جوج. لا دابا انت راه ديستيناتور 2 الباب هذا فيه 2 10. دونك انايا عندي 8 غتمشي لي واحد 70 فهمتي. 70 في 70 غتمشي باش ما تسخونش. دونك اش غادي ندير؟ غنضرب غنشد ندير العمليه ديال المحيط. غنشد هذه زائد هذه بجوج 3 انت 384 على 3 قال لي على 384 على 384 فوالا ندير هنايا ندير جوج 384 جوج فوالا فوا حل القوس 384 384 بلس 3 3 سد
هاد القوس ديالي. شنو هي هادي؟ شنو هو هاد العمليه؟ ماشي التعميل هذا، دار البريمتر المحيط. هذا راه المحيط ديال ديك البيت، فهمتي؟ المحيط ديالها. هاد المحيط هذا ها هو فيه ثلاثه. فاش غنضربوه 2.80؟ لا 2.80 لا هوتور. دابا ناضي انا حسبت البيت مسدود، فهمتيني؟ البيت ما فيه حتى حاجه، البيت ضربت الحيوطه وضرب 2.80 بحال الحيط ما فيه. فوالا بحال ما فيه حتى حاجه. هنايا دونك هنايا غادي نجي لهاد لابارتي هادي دوي نكوبيها ونلصقها هنا كولي. عندي جوج، عندي اشنو نقص هنا؟ نشربو نقصو الشرجم ولا فين نقصو؟ فوالا دونك انا نلصق هاد الجوج، نلصق الفونيتر و سميتو لابور. فوالا برافو بورت. نديرو بورت. برافو بورت. فوالا ماشي دونطري، بورت دو شامبر. نديرو بورت، نديرو لي بورت. هنايا الفونيتر شحال عندي فونيتر؟ وحده ولا جوج؟ واحد. نديرو موان 1. شحال عندي من باب؟ شحال عندي من باب؟ جوج. موان 2. فوالا نديرو موان 2. شحال حنا درنا ناقص واحد ناقص جوج. مزيان. تقدم وحده هما. تقدم وحده. البيبان شحال اللونغور؟ تيكون فيهم 80. حنا واخا مكتوبه تما 77 حسبنا، ولكن 80. 80. زيرو. هذا شنو؟ لا بلاتي غلط. راه البورت اللي فيه 80. الباب البورت اللي فيه 80 هذا الباب ياك. شحال قلنا لاوتور د البيبان؟ شحال عطيت قبيله؟ جوج. جوج. البيبان شحال؟ جوج 10. قال فوالا. حفظ معايا، حفظ شي حفاظه دو ليس. وهذاك الفون. بالنسبه بلاتي واحد المساله. البيبان تقدر تقول لي كاين واحد البيبان ما خدمتش فيهم 2 متر و20. على فين نلقى هاد العبار؟ كنلقى في سي بي اس واحد الكتاب، واحد الدوكيمون كيكون مع البروجي سميتو سي بي اس. تدخل واحد البلاصه كتقلب كتلقى البورت ولا لي فونيتر يقول لك ولا لي بورت مصايبين مثلا بواحد البوا روج ولا البوا الشوك ولا هادي ولا هادي. العبار ديالهم ها شحال فيهم؟ 80 لا 10 20 ولا. دونك الا بغيت نتاكد واش البيبان فيهم 10 ولا نمشي للسي بي اس. صافي عقلنا هاد القضيه ديال السي بي اس. هو الكتاب، واحد الكتاب يكون فيه تيشرط عليكم هو لو ميتر دوفراج كيفاش يبغاو البيبان، حيت ماشي انت اللي يعطيك تبني فيلا ودير لي ديال الالومنيوم ولا العود ولا الدجاج. هو تيكون وفين باغي داكشي شنو باغي تبقى معاه تيكون تدير في السي بي اس. فوالا في السي بي. علاش السي بي اس؟ باش الا غادي شي صداع مثلا تيقول لك انا بغيت مثلا برومي شوا ديال مثلا بوا روج ولا شي مثلا بوا رجاني، هذا مثال. انت مشي درتي لي ما درتيش شي بوا روج، درتي شي نوع اخر، راه يقدر يدعيك يربحك وتحيد دوك البيبان وتصحى البيبان اللي بغا هو. وشكون اللي كيشهد ليه؟ هذاك لو سي بي اس اللي تيكون ايغاليزي في المقاطعه وموافق عليه نتايا باش تصايب ليك. حيت كاين عندنا لو ميتر دوفراج والشركه. لو ميتر دوفراج هو صاحب المشروع، الشركه هي اللي كتخدم. دونك الا حلتي في شي حاجه هنا في الميتري كنمشي للسي بي اس. اقل لو سي بي اس هو اللي كيكون فيه الديتاي. فوالا ماشي سيدي الشرجم. هاد الشرجم اللي غنقصو معايا الشرجم. شوف شحال الطول ديالو. درو 30. الشرجم ها الشرجم عندي مترو. متر 50. متر 50. متر. فوالا متر 50. هنايا درنا متر 80 كبير. هذاك ديال كبير على الاخر. كبير ديال الصالون متر 80. هذا فيه متر 50. تمشي ضربت على الفانيتر هذا طلعت فيه متر 80 كبار. دونك هنا متر 50 هنا متر 20. صافي هو ناقص بليتي هنا غادي مزيان. دونك عندي شوف هنا تقاد هي باش نقاد نحط تقاد زاد تقري كليكي على الزيرو تيبان لك العبار كل حاجه غير طير الحاجه لقيت فهمنا. هادي الا بغيت نلونهم انت كتسيليكسيوني تكليكي على هاد هادي ودير الحمر هادي دوي انا كنضو ما كاش يبانوا ليا باش ما يتخلطوش لي مع الاخرين. ملي تبغي تامبريمي بيان سور خليهم هكا ولا بدلهم. المهم شي حاجه غتنقصها تبان لي بواحد اللون فيه. فوالا دونك بلاتي باقي ليا وقيله حنا فين؟ حنا في الشومبر باقي ما دوزناش ليها. هذا دوزنا هذا الميغ ديال الصالون. الشومبر شنو باقي خصها الشومبر؟ يلا شنو باقي خصها؟ درنا البيب. لا حسبنا لها الحيوطه ديالها الجناب. حسبنا البيب. شنو باقي؟ شنو خاص زيد؟ يلا بشويه خصنا منهم البيبان والشراجم. خصناهم زيد
شوف من الفوقانيه غيبان لك شنو خاص الشومبر. نقل غير من الصالون، ها نقل غير من الصالون. انت شنو عندك الصالون؟ حنا الصالون نقصنا من الفنادق، دوزنا الميغبا، دوزنا البلافون، دوزنا الشومبر درنا لي ميغ ديالها. شنو خاص؟ البلافون ديالو. فوالا بلافون. غنجي لهاد البلافون هذا، ها هو كوبي، هذا كوبيي كولي كولينا كولي، برافو. وغنموديفي هاد الجوج. نمشي لهم، ها هو شحال العبار ديالو؟ 3 4 5 هي 84 ولا 3. فوالا بالزربه. سهل، ندير هنا 3 84 84 84 3. ريلاسيون هنا 3 حنا تربكنا. نجيو نرجعو ساهل الموتير ما صعيبش. نمشيو دابا ثاني كوزينه ولا الشومبر هادي، ولا نمشي لا كويزين. يلاه نحاولو نخدمو لا كويزين. لا كويزين تيكون فيها شويه ديال العبارات. علاش لا كويزين؟ نمشيو لا كويزين غنقول شنو فيها لا كويزين، شنو تيدوخ فيها لا كويزين سيدي. ها انت جيتي هنا يمكن نورمالمون ما نحيدو والو. نقدر نجي نقول لي مثلا لا كويزين تيكون فيها البوطاجي وهذا، ولكن تحت البوطاجي راه كنخدموه. يعني كدير ملي كدير المرطوب لهاد الحيط، الا كاين هنايا مثلا حليتي هاد البلاكارات اللي تيكونوا لتحت للداخل، تتلقى مضرب لهم مرطوب. فوالا دونك شنو غير هنايا هنا الكويزين راه معايا الكويزين تنحسبوه في الاكستيريور، لوندوي اكستيريور ما كنحسبوش انتيريور. انت غير رد البال مثلا في داركم دايرين المرطوب لداخل، وبرا دايرين مثلا الكريفي ولا الصباغه ولا الكريفي. مثلا في البالكون تيكون دايرين الكريفي اللي دايرين في برا ياك. دونك حتى في المورتي ملي كنحسبوا البالكونات كنحسبوا المورتي اكستيريور، حيت كاين اللوندوي انتيريور يعني المرطوب ديال الداخل وسط الدار، والمرطوب ديال برا، وراه بيناتهم تيكون الفرق بيناتهم حتى في الثمن. تكون واحد غلات شويه واحد رقيق. لا تيكون ريزيستون، تكون السيمه ديالو اكثر، الخدمه ديالو صعيبه، تشوفها بالصابوطاج بالسلوم. تحتاج ماتيريال ماشي بحال الداخل ما تحتاج حتى شي حاجه، جوج مدريات والسرير وتضرب. الاخر لا، خص الصابوطاج، طلع شي حاجه لي شافوداج، تقدر تطلع بداك ديال الصباغه ولا. دونك كيتحتاج واحد الماتيريال وتيكون تيتخام غالي شويه. دونك يلا دابا غنمشيو لا كويزين. نجيو هنا غنديرو كويزين داكا كويزين. فوالا لا كويزين. تابع معايا لا كويزين، غنضربو على لا كويزين مزيان. نشوف شنو فيها. عندي فيها باب، ها هو ياك. عندي فيها شرجم، ها هو. وعندي شرجم اخر، ها هو. عندي دو فناتر او با. العبار ديالها شحال فيها؟ عندي فيها ها هي 3 12 على 2 84. هادشي هي تنطير لي كوطاسيون ديالها. كوزينه لا كويزين نقدر ندير مثلا بلافون تحت منها، بلافون نضربوا الكوزينه بلافون ديالها بالزربه. غادي نحيدو ادي دوير، نحيدو دو فينيتر او بورت صافي. هادو ونديرو هنا كولي. انت حمزه دابا معايا لا بارتي هادي غنعلونها باش تبان لك شنو غادي نخدم. انت غتقول لي الخدمه ديالك غنديرو ليها. هانت الكوزينه هي هادي ياك حمزه. هادي الكوزينه عندي بلافون ونقص منها الشراجم ونقص منها الباب. سي بون. ها انت الكوزينه شنو عندي فيها؟ في 3 متر و12 على 84. يلا كيفاش غنحسبوا ليها؟ كيفاش نعمروا الطابلو؟ 3 متر و12 على 284. غنكتبوا كاع هنا باش لي ديمونسيون ديالهم. يلا دونك هنا اش غادي نجي ندير؟ نجي للكويزين. اش غندير هنا؟ واحد بلافون، واحد 3 عندي مشرم، جوج قلنا ناقص جوج. بلاش عندي شحال عندي من باب؟ عندي واحد ناقص واحد ناقص واحد صافي. حنا دابا خدمة الزربه. نجيو نديرو اكس فقط. نعمر هاد لابارتي واخا عندي جوج 12 84. انا حاجه لابارتي هنا ندير ايكال، غندير جوج، غندير دو. دابا نحسب البيريمتر.
2 فوا فوالا شحال جوج 3 12 12 3 بلس 12 جوج شحال 2 فاصلة 84 4 ها هما 84 صافي فوالا هاهي لا هوتور 2.80 دوزناها صافي حنا مزيان نمشيو للبلافون البلافون تحت من هادي ندير 3.12 طابيلاسيون شحال 2.84 هانت شوف البلافون كي درت ليه هانت حمزة باش تفهم هانت حمزة كوزينة درنا 2 إيكال 3.12 زائد 2.84 البارامتر ياك مزيان اونطري جينا لاوتور 2.80 مزيانة مشينا البلافون ضربنا 3.12 فاش درناه ب 2.84 هو اللي عندنا هي كوطاسيون عندي كيبقى لي نقص الشراجم ونقص البورت تيكون فيهم 80 2.80 في لاوتور ديالو اللي هي 2.10 ساهلة دابا خصني الشراجم نشوف الشراجم شحال فيهم حيت الشراجم مختلفين عندي الشرم هذا فيه 150 ها هي وهاد الشرم هذا اللي جا الاخرى هو الشرم حتى هو فيه 150 لو كنحيد الشراجم 150 سهله هنا غندير 150 150 طابيلاسيون على 120 ها انت ونجليسي هكا نكليكي ندير 0 باش نجليسي على هادو ندير 0 ونجي نطلع هنا الفوق باش ندير نجليسي بها هكذا انا ساليت كوزينه فهمتي حطيت دابا لاحظتي داكشي ما حدوتي ولا ريبيتيتيف وانت تبقى تستوعب شنو هي الخدمه اللي خصني ندير نخدم الكوزينه الميور ديالها والبلافون هنا نقدر انا مثلا كويزين ندير هنايا ندير هنا كويزين ندير ميور ديك ميور راه تنساها ميور حتى هنا ثاني صالون ميور ها هو ميور صالون صافي عندي الصالون عندي البلافون الشامبر كاين الشامبر هي ميور نديرو ميور نحيدو هادي نحيد البلافون نديرو ميور كويزين صافي ها انت دابا حسبنا الصالون مثلا لابارتي هادي الصالون نشيلو نخرج بالك وحسبنا الشومبر هادي نشيلو نتايا باش يبان لك شنو هما لي بارتي اللي دوزنا انا فوالا هانت باش تفهم تنقول باش تستوعب خدينا الميور ديال الصالون دوزنا ليه الفناتر دوزنا ليه الميور با والبلافون ديالو مورا دوزنا الشومبر درنا ليها الشومبر والبلافون ديالها نقصنا منها مشينا لاكويزين البلافون ديالها اديدوير سي بون والعباره تا هما داك تو سكي نيجاتيف راه نيجاتيف تو سكي بوزيتيف راه بوزيتيف هذا اللي بلوز امبورطون هو ترد البال مع دوك لي نيجاتيف راه انا نقول لك حيت انا خدمت في هذا الشيء وعرفت تنطيح ديما في الخطا تغلط شي حاجه نيجاتيف تحطها بوزيتيف ملي كتجي تبقى تعاود داكشي تيبان لك لي فالور ماشي هما هادو تيبقاو تبقى تقلب تلقى انك ما درتيش واحد الناقص صافي عندك هنا عندك الحديد راه كنا خدمنا الحديد في لاكلاس الحديد خاصك تحط الحديد في بلاصتو الحديد 6 تحطو في 6 الحديد 12 تحطو في 12 10 تحطو في 10 سينو غادي تخربق لك كلشي غتجي كلشي في 12 ولا كلشي في 14 تيمشي كاعشيني كلشي في زيرو هكا ياك نزيدو واحد لابارتي وحده وبارك علينا الوغ حسبنا لا كويزين نمشيو لهاد الشومبر هادي هاد لا شومبر هادي فيها شومبر هاهي هكا دابا هاد لا شومبر غادي تعاوني نتا تحسب معايا فيها ولكن هاد لا شومبر شويه شوف هاد البروبليم اللي فيها هي ان البيت شويه بحال هادشي هانت شوف كي دايره لا فورم ديالها الي ديكالي هانت شوف دايره هكا هنايا وهنا دونك انا خصني نعرف نحسب لي ميور ديالي سي بون هنا الشي يهمني هنايا تيهمني هو انني نحسب لو بيريمتر صافي البيريمتر ما لقيتش لا الطول في العرض ارتفاع ما عنديش الطريقه الرياضيات نخدم داك الشيء مانويل غادي نشوف كيفاش غنحسبوها قبل كاع ما نحسبها نجي مثلا هذا البلاكار غتضرب لي المرطوب هنا لداخل غتحسب اش غادي نجي ندير لهادي ندوزها انايا لينيير نجي هنا غنحسب هنا نحطها لينيير هما لي لينيير ديالو غنحسب حمزه لينيير غنحسبوا هنا حتى هنا عاوتاني غيتضرب هاد لابارتي هادي يعني جوج هنا غنحسبوها لينيير شنو لينيير غندوز على كاع القناه د الحيوطه
هي مترو هادي هنايا ندوزو على لابارتي مثلا حسبنا هادي مترو واحد مترو جوج هنا عاوتاني حسبها لينيير خرج باب واسع كوطاسيون نحركهم باش يبانو لي هادي راه كاينه كوطاسيون ديالها تيبقى ليا ها هي 3 كاينه وهنا 3 متر بلاتي حسن هادي الكوطاسيون نحسب هاديك كامل من هنا حتى لهنا فوالا شوفوا حاجه هنا مع شنو نديرو شو بالكون ولا شنو واخا نحسب هذا نمشيو شومبر ولا ما واخا سي نقول هنا حتى لهاد لاباج 4 متر 24 دابا معايا دابا حنا غادي نمشيو نخدمو ديك الشومبر نيو غنديرو نيو شومبر شومبر بي ان بي شومبر هنا غنديرو واحد نجي ندير هنا ايكال دابا بطريقه اخرى قبيله حسبنا بديك الطريقه ديال البيريمتر دابا ما عندي بيت مشكودر داخل خارج ما فغادي نجي ندير غنحط انا هكا غادي نجر فوالا غنخدم اللينيير ما نبقاش نصدع راسي غنخدم الجناب نجي لي نحط قدامي هكذايا هي تساوي قدامها الشومبر قدامي هكذا هي دونك نبدا بواحد البوان عندي متر 95 نجي هنا ندير متر 95 بلوس هنايا عندي مترو 1 متر 0.20 بلوس عندي 0.5 على متر 10 بلوس متر 10 متر 10 ها هي شتي بلوس 3 متر 22 3 متر 22 بلوس طيب كاينه 3 متر 0.5 بلوس فهمتي دابا بلوس 4 متر و 24 هما هذوك لي كوطاسيون باينين ضربت هادي زدت ليها متر هادي زدت ليها هاد متر 10 هادي متر 10 زدت لها 3 متر 22 3 متر 7.5 زدت لها 4 متر 24 سي بون اونطري 14 متر لينيا صافي هنا غادي نشد هادي غنجليسي غنحط ديالي هنا لاغوطو اللي هي 82 انا دوزت الشومبر شنو مخليني نحيد منها هاد الباب ونحيد منها الشرجم باب وشرجم ونزيد لها البلافون بلاتي بلافون البلافون سيدي غناخذ البلافون كامل من هنا حتى لهنا 4 متر هادي ونضربها في هادي ونحيد من هاد لابارتي هادي اولا ما نحيدش من هادي نحسبها صافي البلافون بلاتي البلافون نديرو 4 متر 24 على 3 متر 0.5 هذيك لابارتي صافي ديجا مع البلافون ديالها دونك هنايا غناخذ البلافون كوبيي طوب بلافون ديالها كولي واحد غنجي دابا البلافون نعطيو لي فالور ديالو لي فالور دو بلافون هما ها هي عندي 4 متر 24 كتبها هنا 4 متر 24 0.5 فوالا طابيلاسيون 3.5 علاش ما غندويش هادي لان دابا حنا هاد البلاصه هادي بحال ما داخله الشومبر داخله نورمالمون داخل هاد لابارتي هادي داخله في بحال لابارتي داخله في الهول بحال داخله في الهول ولكن نحسبها انا صافي انا خصني بحال غندير بحال نشد واحد اللين ونقطع هنايا في هاد لابارتي نقطع هنايا بحال هكا دابا بحال حسبتها صافي حسبتها مع الشومبر ندير واحد اللين هكا بالاحمر ولا باش نعرف راسي ما نعاودش نحسبها دابا انا صافي حسيت دابا غندوز للهون انا نعرف هذيك راه دوزتها مع الشومبر بلافون فوالا ماشي نبقى معايا حمزه فوالا هنا تيبقى لي نديدوي بقى لي فونيتر غنشد هادو كوبيهم ونصفر هنا كولي خاصني نقص فونيتر ونقص بورت هنايا عندي فونيتر وحده ماشي جوج ندير موان زان و بورت فونيتر نمشيو دابا الفونيتر والبورت البورت خلاص راه فيهم كاملين 80 شوف الفونيتر واش فيها متر 50 متر 50 طيب متر 50 البيبان راه فيهم 80 هكا عندي حمزه متر 50 على متر 20 صافي مزيان صافي نجي هنا ونجليسي هنا هذا بارتي وهادو ندير ليهم الزاقو ديالهم وهادو هما الزاقو ديالهم انا صافي انا دوز ديك الشومبر حتى هنا كيفاش درنا ليها هذه طريقه اخرى دونك سواء كنحسب البيريمتر سواء نحسب لينيير شد الحيط كوطاسيون بلان قدامي كوطي طق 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 ندوز سميتو ونضرب في لاغوتور اللي هي 82 ونمشي ديك الساعه هادي نطير كل حاجه نطيرها بوحدها مزيان سي بون الوغ بلاش نشوف واش باقي شي حاجه هنا باقي لنا الشومبر هادي حتى هي ساهله ندوزو هاد الشومبر هادي يلا ندوزو نحاول نساليو باقي واحد القسمين ولا قسم نحاول ندوزو هاد الشومبر بالزربه هادي يلا شومبر
فوالا. الشومبر شنو فيها انت؟ فيها الشومبر ساهله، فيها باب هنا باب هنا 24 وشرجم وشرجم. نحيد الشرجم 3 على ونحيد الباب 24 فوالا وبلاط. 3 فوالا. فوالا انت شو غادي ندير؟ انت غادي نجي نشد انا هادي كوبيها كوبي. شنو غندير لها باش نضرب عليها؟ كوبي غنجي هنا كولي. هي شومبر غنشد هادي نحيد هادي، غادي ندير ليها جوج فوا، ندير لها ايكال جوج فوا. ماشي معايا، نضربو على جوج فوا. شحال قلنا العبارات؟ بانوا لك مشاو. العبارات هاهما 3 3 ماشي 3 على 3 ماشي 4 3 لا ماشي 3 ماشي 3. العبارة هو 92. 92 3 الخارجة خارجة. 92. 92 على لا تشكل 24 العبارة ماشي 92 ماشي قلب 92. عندو شي حمزة قلب 92 حيت الكوطاسيون هاربة بزاف. باش نمشي 92 الكوطاسيون أشنو مزيان 92 82. لا شكون قال 82 82 شي حاجة 73 هي 82. 80 فوالا 82 على 24 24 كوطاسيون 82 24. دونك هنا نديرو 24 بلس 82 بقوس اونطري. هاي دوزناها. هاي جوج 20 على جوج 20 على جوج 80. شتيو هذا داوطير بلافون. هاجي بلافون هو داكشي اللي درنا دابا. قلنا 24 4 طبيعي على شحال هي على جوج على جوج 80. فوالا 80 مزيانة. هي جوج 80 بقى ليا فونيتر وبقى ليا بورت. صافي البورت عندي مبلوط جوج ديال لي بورت. جوج شماعات. عندي جوج ديال لي بورت، عندي واحد هنا واحد هنا جوج ديال لي بورت. هذا وهذا هي حتى هي متر 50 فونيتر. 53 وعندي جوج فوق. ديال البيبان، ها الباب الاول ها هو والباب الثاني هو. فوالا فوالا حنا دوزنا لا. قال لي اخر حاجه هي شنو هي؟ هانت بالنسبه للصال دو بانو تكون فوق الزليج غالبا قليل تكون فيهم مرطوب. قال لي هذا الهول هذا الهول هنا الهول غادي نديرو هنا على اونطري. غادي نديرو الهول. قال لي الهول غنديرو ميور ونكتبو هول فوالا الهول نديرو واحد. دابا ندوزو الهول. كيفاش غندوزو الهول؟ الهول شحال فيها انت حمزه؟ كيبالك الهول الهول شحال فيه؟ 3 شنو كبر شوية شوية. 3 متر. 3.05 على كاين متر 3 متر و80. 0.5 ولا كثار متر و80 ولا متر و80 راه شادة من هنا لهنا. هاد متر و80 غادي نحيدوها. هاد الهول بلاش حتى هاد 4 متر خصك تحيدها مزيان باش يبان لك. هادي مكايناش شي نعطي كوطاسيون تجي عاود ديرها من القنطرة. هنا 2.95 كان. كندير ولكن خصنا عندنا الهول فيه جوج دو بارتي. فيه هاد لابارتي وفيه هاد لابارتي هادي هادي داخله في الهول. نحطو لا كوطاسيون ديالها من هنا حتى لهنا. شتي ولا شي جره الوسط على متر 49 على متر 50. شتي دابا الهول فيه دو بارتي. هنا ونديرو جوج بحال عندي جوج ديال لي هول سي بون. دونك فوالا جينا غادي نديرو ايكال ندير جوج بحال القوس. 3.05. فوالا 3 عقلتي عليهم 3.5 باش تكون لا تقيد 91 على 2.95. بلاتي. حنا كلشي عندنا هانت 3 وناس كلشي قدامنا. 3.5 على 3 3 10 3 10 واش تحط انجليزي تحط انت ماضي. هاي ماشي 12 من هنا نشوفوا. هاي 3 صفر هذه على 3 سي بون صافي. نمشيو عاوتاني للاخر اونطري نمشيو للاخر حيت كاين عندنا بحال عندنا دو هول. نديرو عاوتاني هنا نديرو ايكال ونديرو جوج ونديرو هادي نحلو قوس
الخوص ديالنا ونشوفو شنو عندنا هنا. قلنا في ها هو 3 متر و26 هنا متر و50. هاي 26 لا هنا كاينه متر و49 احسن متر و50 كل متر وخمسين. صافي 3 هاي 3 ولا 26 بلس 50 متر و50 القوس ديالي ها هو وندير اونتر غنلقى العبارات ديالي هما بيان سور هنايا علاش على 2 10 على 2 82. هنا عندي واحد المشكل خصني هذا فين هو الثاني هذا لا تفهم حمزه 82 هذا حنا قبيله المغرب حتى هذا الثاني هذا غنديروا ليه بحال قبيله ما غنديرش ليه هذه العمليه غادي نبدلوا الاقواس. كون انا عندي مدوبله هنايا ما مدوبلينش هذا حمزه باش تفهم هنا ما كاينش حيط وهنا ما كاينش حيط دونك هذاك الثاني هذا نحسبوا ليه غير من هنا لهنا ومن هنا لهنا. لو كنحيدوا هاد الجوج كنحيدوا الجوج نحسبوا غير 3 انتبه معايا حيت حنا دابا شنو خصنا نحسبوا من هاد من الكيرسور من هنا حتى لهنايا وندوروا هاد لابارتي هادي هيك حيت هنايا هاد المغبار حسبناه قبيله وهاد البلاصه ما كاينش حيط حتى هنا ما كاينش حيط. فهمتي حمزه هاد الاولى يعني غادي نجمع غير هادي وهادي عندي نفس المشكل هنايا هنا ولكن معليش هنايا غنقدروا نديدويوها نقصوها هنا او لا غادي نحسبوا هذا الحيط مع الحيط ونقصوا من ونزيدوا غير هذا هذا فوق هذا ولا ما عرفت اللي بغيتي ولا نديروا اديدوير. المهم فهمتي كيفاش درنا حيت هذا الهور هذا فيه شويه. المهم هذا الهور هذا فيه هذا المشكل هنا كونتري بلاتي دابا هذه بقى خلي هاد البلاصه خصنا نحيدوها هاد البلاصه يعني حسبناها في هاد الهول الاولاني هذا هاد البلاصه هنا دونك واخا سيدي دابا نحسبوا البلافونات بدا نحسبوا نطيروا علينا البلافون ديك الساعه نمشيو لاديدوير واخا عندي جوج ديال لي بلافون بلاتي نكتبوا هنا هاد البلاصه اللي نكتبوا فيها البلافون نجيبو هنا بلاتي نديرو البلان ديالنا باش يبان لنا بلافون واحد غيكون هذا الثاني فيه 3 متر و10 ياك هذا 3 متر صفر 5 والاخر شحال فيه 3 متر و 26 هنا لا متر و 50 هما هادو شنو هما البلافون جار معايا هنا ديالنا هذا الميغ ها الميغ هذا كوبيي كولي هذا بلافون نجي نكوبي البلافون كوبيي نجي ندير هنا كولي وهنا كولي صافي عندنا بلافونات عندي هنا واحد هنا عندي واحد سي بون هنا بيان سور نجليسيو هنا باش يعطينا عبارات هادو هما وهادو دابا شنو عندي ديدوير غير لي بورت ديدوير كوبيي كولي دابا تبان معايا لي بورت هما اللي يدوخونا هنايا انت شوف دابا هاد الهول هذا شحال فيه من باب فيه واحد ياك الباب الاولاني هاد لابارتي تا هو باب وهذا باب وهذا باب فهمتي وهاد البارتي تا هي باب صافي 5 نحسبوا دابا كلشي ونحسبوا هذا لا بلاتي شو تبان ما نحسبوا ها واحد ها جوج واحد هو هذا جوج هي هاد البلاصه 3 هي هاد اللي هي الشومبر 4 ديال صال دو بان 5 هذا وهاد لابارتي قلت لك 6 ولكن البيبان نحسبوا البيبان لا نحسبوا حيت البيبان بوحدهم والاخرين بوحدهم دونك شحال من الباب 1 2 3 4 عندي 4 د البيبان هادو تما قد الباب هذا دونك 5 فوالا نديرو هنا موان 5 وهذه هذا شحال فيه نشوفوا هذا شحال فيه ماشي باب ولكن ميور نحسبوا باب شحال فيه متر و50 وكاين على 2.80 لا هوتور هنا عاوتاني موان 1 ناقص 1 ولكن هذا فيه متر و50 على 80 على لا هوتور كلها حيت حيط هادو بيبان هاد البيبان هادو فيهم 80 على 2.10 على 2.10 سي بون دونك هادو سيليكسيون نحطو هكا ونحطو هذا هكذا وهادي نكريسيوها
وهادي دوي غنسيليكسيونيهم ونديرهم باش هنا بالحمر. صافي سي بون احنا خدامين بورت ديديور. دونك سالينا الهول دوزنا كلشي مزيان. الوغ بارفي هادي حمزة خدمنا الصالون. انت دوزنا الصالون عقلتي كيفاش درنا ليه؟ خصنا من الترجم زدنا ليه لي ميغبا زدنا الشومبر خصنا نترجم هادي فوالا والبلافون ديالها. الناس اللي الكوزينه حسنا الباب ترجم فوالا خصنا نترجم حيت باش تعقل شنو درنا حيت هذاك تعقل. هنا هاد الشومبر مش كودرا دوزنا لها لينيير خصنا من هاد الباب وهذا. هنا واخا كاين هاد الباب البلاكار ما كيتحسبش لان كنديروا الموتي المرطوب تيدار هنا لداخل وسط البلاكار كنضربوا ليه مرطوب فوالا كنحسبوا بحال البلاكار بحال ما كاينش كنحسبوش. هنا دوزنا لهاد الشومبر هادي حسبنا ليها حتى هي البيريمتر ديالها وحيدنا من الجبيبان. لي صال دو بان ما نحسبوش ليهم مرطوب لان كيتحسب فيهم كيتحسبوا مع مجليت باش ما ندوزوهمش. وعندك الهول قسمنا الهول على جوج عندنا هاد لابارتي وهاد لابارتي سي بون. يلا حمزة عييت يلا تبارك الله عليك وان شاء الله يلا حتى الحصه الجايه ان شاء الله. الله امين بارك الله فيك. انا طب